السلام عليكم اعزائي الطلبه والطالبات، ان شاء الله تكونوا بصحه جيده. مرحبا بكم في القناه الدعم الجامعي. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نتعرفوا على واحد لا نوسيون تري امبورطون توجور كيتحط في لي زيكزامان. دونك ركز معايا مزيان في هذا الفيديو. اكزرسيس لا كيستيون ايتيديي لا ناتور دو لا كونفيرجونس اون ايتيليزي لا ميثود سيري دو رايمان. دونك في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نتعرفوا لا ميثود دو سيري دو رايمان توجور كتحط في لي زيكزامان. فوالا عندنا هنا 3 ديال لي زيكزامبل. فوالا حاولوا تفكروا في هذا لا كيستيون. ابخي ان شاء الله نشوفوا voilà la solution. Voilà la série de Riemann, soit la série, voilà Un égale à K jusqu'à plus l'infini. Très bien. هاد كا هو واحد العدد، يقدر يكون صفر، يقدر يكون واحد، يقدر يكون ان دومي اكسيتيرا. المهم انا عطيتها لك هي اون جينيرال. Très bien. La formule de série de Riemann égale ici. Voilà donc la série Un هي واحد divisé par n plus alpha. Très bien. N égale à k jusqu'à plus l'infini. C'est très bien. هذه هي la formule de série de Riemann. هذه هي la formule de série de Riemann. دائما كتكتب على هذا الشكل. داكوغ. دروكا باش غادي نعرف هاد لا سيري دو غايمان كونفيرجونت او بيان ديفيرجونت بهاد الفا. داكوغ. هاد الفا هو اللي كيحدد لينا هاد لا فورميل ديال لا سيري دو غايمان. انطلاقا من هاد الفا كنعرفوا واش هاد لا سيري غادي تكون كونفيرجونت او بيان ديفيرجونت. تري بيان. فوالا الفا كي كونتيان ان انسومبل ار. تري بيان. سي الفا ستريكتومون سيبيريور ا 1. دروك الا كان عندنا الفا كبر قطعا من واحد، الوغ لا سيري دو غايمان اي كونفيرجونت توجور. الا عندنا الفا كبر قطعا من واحد، هاد لا سيري دو غايمان كتكون كونفيرجونت. الفا هو واحد العدد اللي كينتمي لار. شحال غيساوي جوج؟ مثلا الا عطيتو جوج حسبت واحد لا سيري وتلاقيت الفا كيساوي جوج. داكوغ. هادشي اللي غنشوفو ان شاء الله في هاد ليكزومبل. الا عندنا جوج كبر قطعا من واحد، فوالا كنقول اوتوماتيكمون لا سيري دو غايمان اي كونفيرجونت. دروكا غادي نشوفو لا دوزيام كونديسيون. سي الفا انفيريور، فوالا انفيريور ستريكتومون انفيريور ا 1، فوالا اي ديفيرجونت. داكوغ. فوالا الا مثلا حسبت واحد لا سيري وتلاقيتها كتساوي زيرو، دونك صفر صغر قطعا من واحد. تري بيان. دونك كنقول بلي لا سيري اي ديفيرجونت. دونك هذا ان بو دي زيكزومبل. ممكن نحسب واحد لا سيري ونطلقها بلس لانفيني او بيان موان لانفيني. دونك او سي الفا ايغال بلس او موان لانفيني لا سيري دو غايمان اي ديفيرجونت. فوالا. دروكا عرفنا امتى يعني الحالات اللي كيكون عندنا كونفيرجونت و ديفيرجونت. ملي كيكون عندي الفا كبر قطعا من واحد، دونك الفا كبر قطعا من واحد، هاد لا سيري دو غايمان اي كونفيرجونت. إلا عندي ألفا يعني صغر قطعا من واحد، أو لا ألفا كتساوي بلس لانفيني أو بيان موان لانفيني، لا فورم دو لا سيري دو غايمان إي ديفيرجونت. داكوغ. دونك هذا هو جوست رابيد باش إن شاء الله نطبقوه في هاد ليكزومبل. فوالا. دونك لا سيري دو غايمان سي تري فاسيل، جوست أبليكي لا ريغل. Voilà. Voilà, donc on va déjà voir la première exemple. On a la série 1 مقسوم على n أس 4. Très bien. n égale à 1 jusqu'à plus l'infini. Très bien. Voilà. عندنا un. شنو هي un؟ Voilà, un هي 1 على n أس 4. ديما كتعطينا هي 1 على n أس 4. Très bien. Donc égal ici 1 على n اس الفا. تري بيان. دونك انطلاقا من هاد لا فورم غادي نحدد الفا. الفا شحال كتساوي؟ كتساوي 4. تري بيان. الفا ايكال 4. تري بيان. فوالا. دونك الا لاحظتوا مزيان لا سيري دو غايمان لا فورميل ديالها توجور 1 على n اس الفا. الفا هو 4. تري بيان. دونك الفا كيساوي 4. العدد 4 كبر قطعا من واحد. تري بيان. عندنا 4 كبر قطعا من واحد. سي تري بيان. إلا عندنا 4 كبر قطعا من واحد يعني الفا كبر قطعا من واحد. ملي كتكون عندي الفا كبر قطعا من واحد، لا سيري يعني هاد لا سيري دو غايمان
غادي تكون convergente. Très bien. D'après la série de Riemann, voilà, d'après la série de Riemann, يعني انطلاقا من هاد لا série de Riemann, voilà, n égale 1 jusqu'à plus l'infini, واحد مقسوم على n بس 4 et convergente. Très bien. دروكا عرفنا هاد لا série de Riemann et convergente. انطلاقا من هاد لا كونديسيون عندنا الفا كبر قطعا من واحد. تري بيان. الفا في هاد الحاله كيساوي 4. فوالا. دروكا غادي نمشيو نشوفو لا دوزيام اكزومبل. Voilà la deuxième exemple. On a la série n égale 1 jusqu'à plus l'infini, 1 divisé par la racine n. Très bien. Voilà, بحيث un égale quoi? Égale 1 divisé par la racine de n. هنا faites attention, toujours la formule de la série de Riemann égale يعني un égale à 1 divisé par n plus alpha. في هذه الحالة alpha ما عندناش. D'accord? Donc faites attention بحال هاد لي كا يعني في لا بروميير اكزومبل يعني الفا ايكال 4 راه باينه هادي ولكن هنايا في هاد الحاله الثانيه الفا ما باينش دونك خاصنا مازال نزيدو نبسطوها. الوغ او ان ايكال كوا ايكال 1 ديفيزي باغ ان لا راسين دو ان هي شنو؟ لا راسين هو 1 دومي. تري بيان. فوالا دروكا الفا شحال كيساوي؟ كيساوي 1 دومي. الوغ الفا ايكال 1 دومي. Voilà, 1 demi égale 0,5, 0,5 صغر قطعا من واحد. Voilà, strictement inférieur à 1. Alors, la série de Riemann est divergente d'après la condition. Voilà, la conclusion, on va dire d'après, voilà, d'après la série de Riemann, toujours quand tu vas de la phrase, d'après la série de Riemann, voilà, la série de Riemann fait le cas où la racine du n égale à 1 jusqu'à plus l'infini est divergente. Voilà. Voilà, donc la série elle est divergente, c'est très bien, la méthode très facile. جوست خصنا نحددو الفا وانطلاقا من هاد الفا كنعرفو بلي واش لا سيري كونفيرجونت او بيان كونفيرجونت او بيان ديفيرجونت. تري بيان. فوالا دروكا غادي نمشيو للتروازيام اكزومبل. On a la série n supérieur e égale 2, voilà, plus l'infini, واحد مقسوم على la racine de n plus 3 moins 1. Très bien. Voilà, عندنا un égale 1 divisé par la racine de n plus 3 ناقص 1. فيت اتونسيون كذلك هنايا دروكا هنايا ما عندناش الفا حيت ما بينش. داكوغ يعني خصنا نزيدو نبسطوها. ايكال 1 ديفيزي باغ ان اس 3 ناقص 1. فوالا هاد لا راسين هو 1 دومي. تري بيان. داكوغ فوالا دونك لا ماجوريتي ديال لي ستوديون هنايا غادي يقول الفا هو 1 دومي. فيت اتونسيون هنايا ايرور. داكوغ الفا ماشي هو 1 دومي. دونك هنايا عندك ان اس 3 ناقص 1. عندك هنايا واحد ليكواسيون. دونك في هذا لوكا غادي نستعملوا لي فوازيناج يعني داكشي اللي قريناه في يعني في الموديل ديال الاناليز 1 ديجا قرينا الفوازيناج ودرنا يعني درنا بليزيور ديال لي زيكزارسيس على لي فوازيناج قريناهم كذلك يعني في الديفلوبمون ليميتي. دونك غادي تحتاجوهم في هاد لي سيري نيميريك توجور عندك لي فوازيناج و ديفلوبمون ليميتي راه غتحتاجهم في هاد الشابيتر ديال لي سيري نيميريك. فوالا دونك غادي نحسب هنا الفوازيناج باش نزيد نبسطها.
Le voisinage UN fait plus l'infini, c'est très bien. Justement, on va calculer la limite. دايما ملي كتكون عندي هنا plus l'infini كناخذ أكبر درجة. Voilà, واحد مقسوم على n plus 3 الكل 1 demi. Très bien. Donc n plus 3 الكل 1 demi هو n 3 على 2. Voilà. Voilà, n plus 3 divisé par 2. Voilà, هنا دروكا فوالا الفا شحال كيساوي؟ الفا في هذه الحالة هو 3 على 2. Très bien. Voilà, donc alpha égale à 3 divisé par 2. D'accord? 3 divisé par 2 il y a 1,5 وهي 1.5 1.5 كبر قطعا من 1. Donc 3 على 2 كبر قطعا من 1. D'accord? Donc la série elle est convergente d'après la condition. La condition toujours alpha il a كبر قطعا من 1. Donc كنقول بلي la série elle est convergente. Voilà, donc d'après دائما كنكتب هاد la phrase d'après la série de Riemann. Voilà, UN supérieur égal à 2 jusqu'à plus l'infini est convergente. Voilà, donc هذه هي la méthode de la série de Riemann. C'est très facile, يعني ما فيهاش شي حاجه اللي هي compliquée. Justement غادي تابليكي la règle. Donc في هاد لي سيري نيميريك كيف قلت لكم غادي تستعملوا لي فوازيناج او بيان ديفلوبمون ليميتي. هادو هما لي شوز اللي كنقدروا نستعملوهم في هاد الشابيتر ديال لي سيري نيميريك. فوالا هكذا تنكون انتهيت من هذا الفيديو. الا عندكم بليزيور ديال لي كيسيون ما تنساوش توضعوهم في لي كومونتير او بارطاجيو لو لين ديال الفيديو مع التلفزيون باش ان شاء الله حتى هما ينضموا للقناه. اي بون كوراج.